Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien, ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. أتمنى أن تكونوا بخير. إذا مرحبا بكم مرة أخرى في قناة ألواح سيغما. نواصل شرحنا لدروس مادة الفرنسية في هذا الكتاب الجديد هو الفرنسي براتيك 6e année de l'enseignement primaire. إذا وصلنا إلى الصفحة 17. إذا نواصل. إذا continuons يعني نواصل. وصلنا إلى هذه الصفحة 17. on a des activités de langue يعني أنشطة ديال اللغة. le lexique يعني الرصيد اللغوي. les gentilés عقلوا les gentilés ماشي les gentillés les gentilés. عندنا هنا j'observe et je découvre. غادي نحاول نقاد هذه الصفحة إن شاء الله تعالى بسرعة. الصفحة 17 وننتقلوا للصفحة 18. Quel continent représente le document؟ عندنا une carte géographique، عندنا واحد الخريطة جغرافية فيها تلاحظوا فيها مجموعة من الألوان، فيها مجموعة من الكلمات خاصين نعرفوها نبينوها مزيان نشرحوها. عندنا هنا مجموعة من الألوان، عندنا لا كارت جغرافيك، وعندنا سميتو ليشيل، عندنا ليشيل، وعندنا لا ليجوند هنا تنسميوه المفتاح، وهنا عندنا مجموعة من الأسئلة. إذا السؤال الأول Quel continent représente le document؟ قال لك اش من قاره يمثل هاد الوثيقه. هاد الوثيقه اش تمثل؟ بتكتبوا نتوما لو دوكيومون، تكتب لو دوكيومون représente le continent de l'Amérique latine. إذا le document représente le continent de l'Amérique latine. إذا ثانيا comment expliques-tu l'utilisation des trois couleurs et de toi de la légende؟ هذه ليجوند قال لك علاش استعملنا هاد الالوان في الخريطه. تبي تكتب انت l'utilisation des trois couleurs facilite يعني تتسهل. l'utilisation des trois couleurs facilite la compréhension de la carte géographique. تقول السؤال الثالث observe le document et relie chaque civilisation au pays où ils habitent. فهمتي؟ اذا قال لك لاحظ الخريطه هذا يعني الوثيقة et relie chaque civilisation au pays où il habite. عندنا les civilisations الحضارات و les pays. إذا كاين عندنا المايا، كاين les aztèques، les incas، مكسيك، بيرو، مكسيك، غواتيمالا، هوندوراس. تنشوفوا هنا aztèques كاتبينها بالأحمر، les aztèques بالأحمر. إذا فين كاين الأحمر؟ كاين هنا في المكسيك. إذا بغيتو تكتبوه نتوما لا لي زاستيك مع المكسيك بيديروا واحد الصيلو خط هكا لازيك مع المكسيك. لي مايا باللون الازرق، فين كاين الازرق؟ كاين هنا. اذا كاين في غواتيمالا. اذا بيديروا سميتو المايا مع المكسيك الهندوراس في هذه المنطقه الزرقاء. اذا بيديروا سميتو لي مايا كاينه في هذه المنطقه هنا. ثم كذلك بيتصلوا بخط داكشي اللي بقى عندنا. بقات عندنا لي زانكا يعني حضاره الانكا كانت في البيرو هكذا. إذا وننتقل إلى الفقرة الثانية. إذا هنا سميتو درس مهم ديال لي جونتيلي، تعرفوا كيفاش ديروا نسبة إلى بلد. تيكون عندنا واحد البلد وكيفاش السمية ديالو. مثلا لو ماروك تنقولوا ماروكان، واحد إنسان ينتمي إلى المغرب تنقولوا ماروكان، لا فرنسا فرونسي، وهكذا. إذا عندنا هنا مجموعة من البلدان. on a un ensemble de pays. قال لك غولي با اون فلاش تتصل بسهم. كاين مجموعة من البلدان، كاين l'Argentine، لا كولومبي، بوليفيا، شيلي، غواتيمالا، مكسيك، امريك. اذا باش نشوفوا الكلمات كل وحده بتصلها بخط. ارجنتين وتنشوفوا ارجنتين هكذا نصلوا بخط، ثم نديروا واحد الفلاش حيت قالك باغ فلاش. لا كولومبي مع كولومبيان هكذا. بوليفيان هي الاخرانيه هكذا. ثم شيلي اش دايرين في شيلي؟ شيليان ودير هكا ودير راس السهم. غواتيمالا لاحظوا غواتيمالتيك يعني ينتمي الى غواتيمالا قريبه من المكسيك. مكسيكان. اذا كان ينتمي الى المكسيك تنسميوه مكسيكان. مثلا شي حاجه من المكسيك تسميوها مكسيكان. ثم امريكان. عفوا هنا خطأت في هذه مكسيكان هي الثانية هنا، وهذه الأخرى ديال أمريكا هي بغيت ديرها الفوقانية.
بقات لينا لي سوفيكس. عنا باش شنا حولنا الكلمه ديال لو بيي الى سميتو لو جونتيلي. اش يعني شنو هو سميتو لو سوفيكس اللي زدنا الكلمه باش تغير الى ان جونتيلي، يعني ان ايتنونيم، يعني كلمه نسبه تنسبه بالعربيه نسبه الى مدينه او نسبه الى بلد. اذا هنا مثلا غادي تشوفوا امريكان، اشنا هو تزادها ا اي ان. فين كاينه ا اي ان بيديرها هكا، بيصيرها بخط هكا، امريكان هكا. مكسيكان كذلك نفس الشيء، فيها ا اي ان هنا نفس الشيء بيديروها مكسيكان نفس الشيء. ثم ارجنتان فيها اي ان، بتمشيو من ارجنتان عند اي ان هنا. ثم غواتيمال تيك عند تيك بديو عند تيك هكا. ثم كذلك كولومبيان عند اي او ان ها هي. ثم عند شيليان نفس الشيء اي او ان ها هي. كاينه هادي وكاينه هادي، بحال نديرو جوج حيت كاين جوج نديرو هاد الاخرى هنا. ثم عندنا بوليفيان كذلك اي او ان، نديرو هادي فيها اي او ان في الاخر ها هي هادي نيت. وهكذا نكون اجبنا عن هاد الصفحه. سميتو ننتقلوا الى جو روتيان. اذا قال لك هنا في الاسفل جو روتيان، قال لك la langue est riche d'une grande variété de formes de gentilés. Les suffixes formateurs des gentilés les plus utilisés sont les suivants. قال لك باش نحولوا اسم بلد الى النسبة اليه تنحولها باضافه هاد الحروف، هاد لي سوفيكس اللي تيجيو بعد الكلمه اي ان اي او ان ا اي ان او اي اس اسك ا اي اس ا اي ان. وغادي تشوفوا الكلمات هنا كل وحده غادي ديروا ليها بحال هنا افريكان بتكتبوا ا اي ان، هنا فيها ا اي ان. هنا بالنسبه مالتي ا اي اس. ثم ارجنتين فيها اي ان. بيرسون ا اي ان ا ان. ايطاليان اي او ان. غاسك بيديروا اسك او. دانوا او اي اس. وهكذا نكون انهينا الصفحه 17. ننتقل الى الصفحه المواليه. اذا عندنا في الصفحه 18 هنا دون لا باج 18 je m'entraîne complète par les gentilés à partir des noms entre parenthèses. Les Aztèques étaient les premiers. بيليز يعني منطقه حداهم تما، يعني تسمى بحال كانت بلد تسمى بيليز، هنا بيليزيان غادي نكتبهم لكم فيما بعد. لي زانكا ايتي لي بروميي بيروفيان، غادي نوريكم كيفاش تكتب. لي مايا ايتي لي بروميي مكسيكان. لي زاستيك لي مايا اي لي زانكا ايتي دي بري كولومبيان. اذا هكذا اجبتوا عن هذا السؤال. بتكتبوه حتى نتوما بنفس الطريقه، تكتب بطريقه صحيحه. جو مونطرين. السؤال الاول جو كومبليت لي جونتيلي ا بارتير دي نون entre parenthèses. On a A. Les Aztèques étaient les premiers Bélésiens. Bélésiens. Les Aztèques étaient les premiers Bélésiens. B. Les Incas étaient les premiers Péruviens. V-I-E-N-S. Les Mayas étaient les premiers Mexicains. Les Aztèques, les Mayas et les Incas étaient des précolombiens. وننتقلوا الى السؤال ديال جو ميفالو، يعني اقوم نفسي او اقوم ذاتي. اذا عندنا كومبليت لو طابلو سويفون. عندنا لو بيي جونتيلي لا كابيتال، عندنا ثلاثه البلدان وهنا ثلاثه البلدان، وعندنا جونتي ديالو لا كابيتال ديال البلد. عندنا السينيغال جونتيلي ديالو تنقولوا السينيغال سينيغالي، والكابيتال هي داكار. عندنا لا سويد تكتب سويدوا ولا العاصمه ستوكهولم. لا سويس تتكتبوا سويس بيرن. لا تايلاند بتكتبوا تايلاندي، غادي نوريهم كيفاش تكتبوا بانكوك. لا تركي ترك تنكتبوا ترك. انقره هي انقره. لو فيتنام فيتناميان هانوي تتسمى العاصمه ديالهم هانوي. اذا كتبوا رسموا الطابلو وتكتبوه بهذه الطريقه كتبتوها انا. جو ميفالو. اذا تكتب جو كومبليت لو طابلو. عندنا لي بيي لي جونتيلي لا كابيتال. عندنا السينيغال
sénégalais ولا كانت féminin تنقول sénégalaise une femme sénégalaise une marchandise sénégalaise. وعندنا la capitale Dakar البلاد السويد suédois ولا suédoise ستوكهولم. سويس بيرن العاصمة هي بيرن. تايلاندي ولا تايلانديز بانكوك. ثم عندنا لا تركي تنقول une personne turque une femme turque ولا un homme turc. والعاصمة هي أنقرة. فيتناميان هانوي. هادشي اللي عندنا هنا في هاد الصفحة سميتو في هاد الفقرة جو ميغالي. وننتقل إلى البوان سميتو الصفحة المكملة فيما بعد. إذا عندنا هنا غرامير في الصفحة 18 لا فراز نومينال اي لا فراز فيربال، يعني الجملة الاسمية والجملة الفعلية. كتبين واحد العنوان كبير لي غران زينيغم دو ليستوار، يعني الألغاز الكبرى في التاريخ. كاتبين لو موند étonnant des Aztèques. À l'origine, les Aztèques étaient un peuple nomade. En 1345, ils se sont installés sur des îles marécageuses. Un peuple guerrier, brave et laborieux. Il y avait un lac qui s'appelle Texcoco. Il n'avait pas beaucoup de terre. Et ils enlevaient tout ce qui était utile pour construire leur hutte. Des jardins flottant sur l'eau. Pour leur nourriture, ils pêchaient des poissons, ils chassaient des oiseaux aquatiques, puis après, ils ont créé des jardins flottants sur le lac. إذا غادي نمشيو لواحد الدرس ماشي خاص بالقراءة، غادي ماشي لا ليكتور، خاص بالغرامير، غادي نجاوبوا على الأسئلة اللي عندنا. إذا كاتبين j'observe et je découvre. تبعوا معايا. Coche la bonne réponse. Les textes sont extraits d'un magazine, ماشي d'une magazine, d'un magazine, d'un dictionnaire, d'un journal. إذا فينا هو الجواب الصحيح هو اش كاتبين هنا، حيت كاتبين في العنوان كاتبين ماغازين. إذا بيكتب الجواب الصحيح هنا في الخانة الأولى بيكتب d'un magazine. إذا les textes sont extraits d'un magazine. غادي نوريكم كيفاش تكتبوا. السؤال الثاني observe l'illustration. Lis les sous-titres. De quelle civilisation universelle parle le document. قال لك قرا هذا النص وشوف لي زيليستراسيون الصويرات ولا التوضيحات وشوف علاش يهضر هذا النص. اذا بيكتب انت بالجواب. اذا في السؤال الثاني بتكتبوا نتوما لو دوكيمون بارل ولا لي دوكيمون بارل دو لا سيفيليزاسيون aztèque. السؤال الثالث ce texte est composé de phrases. Souligne et numérote chaque phrase. قال لك هذا النص مكون مجموعة من الجمل سميتو رقمهم. Souligne et numérote chaque phrase. إذا هنا كاين لي فراز اللي ما عندهمش لو فيرب، هذوك لي اونغرا يعني بخط كحل بزاف باين، هذاك غادي نخليهم بوحدهم. كاينه وحده جوج ثلاثه، هذوك خليهم هادو تيتسموا لي فراز نومينال حيت ما فيهمش لو فيرب. وكاين الاخرين هادو اللي كتبت فيهم ارقام بالوان مختلفه وسطرت عليهم بنفس اللون. كاين الاولى à l'origine les Aztèques étaient un peuple nomade، طلع عندنا النقطه. ثم الجمله الثانيه كتبتها en 1345 ils se sont installés sur des îles marécageuses. ديروا هي الجمله الثانيه حتى عند النقطه. ننتقلوا للفقره الاخرى. il y avait un lac qui s'appelle Texcoco. هذا تا هو الجمله الثالثه حتى عند تكسوكو نقطه. il n'avait pas beaucoup de terre et enlevé tout ce qui était utile pour construire leur hutte. وبتكتبوا هذه الجمله الرابعه. ثم عندنا في الفقره الثالثه فيها الجمله الخامسه هنا بحال هكا عند دي بواسون. ثم الجمله السادسه elle chassait des oiseaux aquatiques. puis عندنا الجمله سميتو الجمله الاخيره puis après ils ont créé des jardins flottants sur le lac. اذا هذه هي الجمل اللي بغيت ديروا بتسطروا عليها. اذا نوريكم كيفاش غادي تجاوبوا. الجواب بيكون بهذه الطريقه من الاعلى. اذا بتكتب grammaire la phrase nominale la phrase verbale. اذا هكا j'observe et je découvre. je coche la bonne réponse. بتكتب les textes sont extraits d'un magazine ودير تكوشيو ماغازين هذيك المربع اللي قدامها. دان ديكسيونير ما ديروا فيه والو، دان جورنال ما ديروا فيه والو. السؤال الثاني بتكتبوا
لو دوكيمون بار دو لا سيفيليزاسيون أستيك. والسؤال الثالث بتكتبوا جو سولين اي جو نوميغوت شاك فراز بتديروها في النص كيف عندكم هنا، بتسطروا عليهم سميتو تسطروا عليهم وترقموهم. ثم بعد ذلك عندنا جو مانيبيول اي جو ريفليشي جو كلاس لي فراز. هادشي اللي عندنا هنا في السؤال الاسفل، ها هو عندنا هنا جو مانيبيول اي جو ريفليشي. قالك اوبسيرف مانتونون لي فراز سوليني ديك الجمل اللي سطرتي في النص، شوفهم لاحظهم جيدا. سيغتان اون ان او بليزيور فيرب كونجوغي، قالك شي وحدين فيهم فعل او مجموعه من الافعال، دوطخ نون با دو فيرب، وشي وحدين ما فيهمش لو فيرب، ما فيهمش الفعل. كلاس لي دون لو تابلو سويفون ولا سي دوسو، بغيتي تصنفهم في هاد الجدول. فراز افيك ان او بليزيور فيرب، الجمل اللي عندهم فيرب بيديرهم هنا، الجمل اللي ما فيهمش لو فيرب اللي تسمى فراز نومينال بيديرهم هنا. اذا انا رسمت لكم الطابلو، ها هو عندكم هنا. اذا الطابلو راه الجمل مرقمين عندكم في النص. اذا لي فراز افيك دي فيرب بيديرهم هكا، دي فراز سون فيرب هكا. اذا بتكتبوا الجمله الاولى كي مكتوبه عندكم في النص، والجمله الثانيه والثالثه والرابعه والخامسه والسادسه والسابعه دوك اللي فيهم لي فيرب، ودوك اللي ما فيهمش لو فيرب بتكتبوهم على اليسار هنا، على اليمين عفوا. لو موند ايتونون دي زاستيك، هذه جمله. والجمله اخرى ان بوبل غيري، يعني شعب محارب. بغاف اي لابوريو، هذه جمله ما فيهاش لو فيرب، ما كاينش هنا الفيرب. ثم دي جاردان فلوطون سور لو. وهكذا نكون انهينا الصفحه 18. ننتقل الى الصفحه 19. إذا عندنا في لاباج 19 في الأعلى كومون ديستانغي اون فراز فيربال دون فراز نومينال. بتكتب نتا جو ديستانغ اون فراز فيربال دون فراز نومينال باغ ليكزيستونس دو فيرب. إذا كيف كتبتها هنا بتكتبوا جو ديستانغ اون فراز فيربال، يعني أميز جملة فعلية من جملة اسمية دون فراز نومينال. جو ديستانغ اون فراز فيربال دون فراز نومينال باغ ليكزيستونس، يعني تواجد الفعل. الجملة اللي فيها فعل فهي فعلية، والجملة اللي ما فيهاش فعل فهي جملة اسمية. وننتقلوا إلى جو مونطرين جو كوش لا بون ريبونس. إذا عندنا هنا قبل ذلك كاينة جو روتيان كومبليت سيت كارت مونطال باغ نون فيربال نومينال فيرب. كاتبين فيربال فراز، كاين لا فراز فيها جوج أنواع هنا، فيربال نومينال. وهذه قالك سميتو إلي كونستخويت لا فراز نومينال إلي كونستخويت أوتور دان نون، ولا فراز فيربال يعني مبنية حول فعل، هذه مبنية حول اسم وهذه حول فعل. إذا هنا كاتبين لينا اون فراز اي واش نومينال ولا فيربال، حيت قالك سي إلي كونستخويت أوتور دان. هنا بغينا نديرو نون حيت كاتبين كوما، ما تيكونش فيرب، كوما تيكونوا نون كوما. إذا حنا درنا الكلمة الأولى نون كوما، هنا نون ان او ام، ثم هنا بيديرو نومينال، فهمتي نومينال جملة اسمية. وتبقى لينا هنا بتكتبو اون فراز فيربال، اون فراز اي فيربال سي إلي كونسترويت أوتور دان فيرب. إذا هكذا ننتقل إلى جو مونطرين. جو مونطرين عندنا فيها واحد الجدول وبغينا نخشيو سميتو لا بون كاز اون جيستيفيون لا ريبونس. لاحظوا هنا ابيل فيرمي، يعني ديزابيل فيرمي يعني حادقين بزاف، يعني الفيرمي يعني فلاحون ولا سميتو اصحاب ضيعات ماهرين. هنا نومينال بيديرو حيت ما كاينش لو فيرب بيتكونشيو هنا نومينال. هنا لي زانكاس سافي، لاحظوا كاين لو فيرب لي زانكاس سافي فابريكي دي تيسيو كذا وكذا، اذا كاين الفيرب بيديرها حدا فيربال. ثم اون سيفيليزاسيون ميستيريوز ما كاينش لا فيرب بيتكونشي نومينال. ثم لي مايا ديفريشي دو فاست étendue de forêt tropicale، هنا سميتو كاين لو فيرب يدير فيربال. ثم لو بوبل لو بلو فاسينون دو ليستوار، لاحظوا هنا ما كاينش لو فيرب، اذا بنكتبوا نومينال. هنا il bâtissait ها هو لو فيرب، كاين il السوجي كان باتيسي باتير، هو لو فيرب ديمونس بيدير فيربال. وهكذا نكون انجزنا الصفحه 17 18 19، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله تعالى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.